على الأقل لرئيس الحكومة المتواجد حاليا في داخل البلاد أن يحدث فارقا على الصعيد المعيشي الخدمي في المدينة، بما ربما قد ينفس بعض الاحتقان. ولكن في هذا الخط التدخل الحكومي سيكون سبب تدخل الخط ديالها هناك ضخ من الاموال، ولذلك ستحدث فارق بسيط جدا، ولكن المشكله ستعود لان 1400 درهم لن يبغى تستطيع مرحبا تجمع مواردها بنفسها، لان الحكومه لا توجد نمرة لديها 43 خطه استدامه للاستجابه للخدمات، ولذلك اذا تم تحديث او حدوث اي تغيير على المستوى المعيشي. اختي هاد بيت النعاس ديال العود الشوك، ها انت اختي التشكيل ديالو فيه جوج كوافوزات صغار هما تامو ديال العود الشوك وتقال باقي نقيين. هو اختي الشكل ديال الكادر، الشكل ديال السواقه ديالو، هاي كادريات هما تما كادريات صحاح باقي نقي، ما كاين حتى شي عيب. اختي 140 على 190، ها هو الثمن اختي 1500 درهم. كادر ديال الناموسيه عود شوك وجوج كوافوزات صغار، وانا من التليفون اختي اللي بغى شي حاجه مرحبا بيه. شكرا اختي. هذه الماكينه ديال العصير اللي كتخلي غير الماء الخضره والفواكه. هنايا اختي كنديروا الخضره هنا وكيخرج لك الماء هنايا، والقشور وداكشي اللي كيبقى لك كيخرج هنا اختي. ها انت اختي راه مازال نقيه جديده، ها ملي كنخدموها من هنايا، ها انت اختي كتشوفي معايا مازال نقيه. ها هي اختي ها العنوان هنا في درب السلطان، الثمن 200 درهم. ها هي النمره قرب مرجان القريعه. السلام عليكم. هي اختي الناموسيه حتى هي عود شوك، ها هي الشكل ديالها، ما كاين فيها حتى عيب. ها كادريات عود صحيح حتى هما هي بلانش خليط، 140 اختي هادي. هاي ناموسية عود شوك 140 على 190، كازا الحي المحمدي، ثمن 900 درهم. 0614 27 68 32. شكرا اختي. اختي كي دايرين؟ لاباس؟ درما الصحه بخير، احوال مزيانه، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هادو اختي الله يجازيك بخير حطوهم ليا في القناه ديالك، هما قلامط جداد عمرني ما فرشتهم، حيت بدلت البلان ديال البيت وما بقاوش ما حطيتهمش، الله عمرهم ما تحطوا ولا تفرشوا. ها هما فيهم 13 مخده وهما 4 قلامط، واحد فيه متر و81، وواحد فيه متر و81، وواحد فيه 2.26، وواحد فيه 3 متر وكدا و30، ما عرفتش بالضبط. المهم هما 4، هذا هو العبار ديالهم. وكاينت الميطه فيها ما مخيطاش ما فصلتهاش، بغيت نديرها مزاود، فيها 3 متر وربع ولا 30 سنتيم، باقا بلا ما فيها لا لاستيك لا والو، راهم باقي جداد. وقدر يتفرش على الواجهه الاخرى خضراء، وحده دوري باج وحده خضراء. المهم كنطلب فيهم 1000 درهم، راه شاريهم بثمن كتر، ولكن راه لابد من النقاصه. شكرا اختي. السلام عليكم، كي دايرين اختي؟ لاباس؟ كاين عندنا ناموسيه ديال غرفه الاطفال 120 في العرض، كوفوزات ماريو وبالبيرو ديالها. مرحبا.
السلام عليكم. باغا نبيع هاد الكوافوز ب1000 درهم والتلفازه ب1000 درهم. السكنه اقامه البيضه اللي حدا اناسي. رقم التليفون 06 58 24 48 85 قابله للتفاوض. اختي هاد الكروسه كتساعد على المشي ديال برا صحيحه ديال الناس الكبار اللي كيقدروا يبغيو يتمشاو بها، كتساعدهم على المشيان. كتقدري يبرك فيها واحد العيا يقدر يبرك ويتمشى. كتزاد كتنقص كطلع لها هاد البارتي الفوق كتطلع كتلح حتى ودارت معايا واحد السيده وما جاتش ليها. هاني اختي راه باقا نقيه ما فيها حتى شي عيب، ما فيها الفران ديالها خدام، كلشي فيها خدام بتهز بسهوله، كتخدم بسهوله. اختي هو الثمن ديالها راك دايره لها 600 درهم، خليتها لديك السيده ب500 وما جاتش. يا اختي اللي بغا مرحبا بي. شكرا. السلام عليكم اختي، كي دايره؟ بخير لاباس اختي؟ عندي هذا الفوغ هذا الكتريك، شي حاجه مزيانه من نوعيه هاور، شي حاجه نقيه اوروبا. هو باقي نقي كتشوفوا 300 و200 واط و230 فولت اوروبا. شي حاجه اللي باقا مزيانه ونقي. اللاطه ديالو فيه كيف كتشوفوا الفران، فيه ريغلاج ديالو اللي هو ساهل بزاف. فيه من 50 حتى ل 250 ماكسي درجه الحراره. كيف كتشوفوا فيه الفونتيلاتور لداخل وفيه الفونتيلاتور اللي كتبرد على برا. يعني الفران ديالك ملي كتكملي الطياب ديالك منه وكتسالي كتخدمي الفونتيلاتور. ها هي كيف كتشوفوا هنا، كتخدمي الفونتيلاتور كيخرج عندك هنا البرد، يعني كتنشف الفران من العرق اللي كيكون فيه وداكشي السخونيه كتنشفو وكتبردو. فيه الفوق لتحت خدام، يعني كيطيب مزيان. اللي بغات هذا الفرن هذا مرحبا والف مرحبا. بالنسبه للريغلاج ديالو كيبقى ساهل كيف قلت، كاين من 50 حتى ل 250. شي حاجه اللي مزيانه وباقي نقي. شد من الفوق باقي نقي وبحاله احسن من جيده. اللوف ديالو كذلك التحت ديالو كيف كتشوفوا راه ما مصدي ما حتى شي حاجه، فغير اللي باقي نقي وزوين. وهاد لا مارك هادي زوينه، ماركه اوروبا، حاجه ديال بابا. اللي بغاتو مرحبا والف مرحبا. الثمن جد مناسب اللي هو 1200 درهم. بالنسبه رقم الهاتف 0691 94 86 57 كازا الولفه. اللي بغات هذا الفرن هذا مرحبا والف مرحبا. راه كاين حتى لاهوت ديالو في نفس لا كولور في الابيض. اللي بغاتو مرحبا، اللي بغات شي حاجه مرحبا والف مرحبا. السلام عليكم. وعندي هاد الصاك هذا، ها هو ديال بنات المدرسه. هو عنده سنسله هنا، جيب هنا راه باقي جديد عمر ما استعمل. عنده هنا لداخل وعنده حتى الجيب هنا في الجن. ها هو راه باقي جديد، هذا باقي جديد. السميه ديالو ها هي التيكيت ديالو راه باقي هو هذا، هانت جديد.
هاد التيكيت ديالو، السميته ديالو كاينه هنا. هو ديال المدرسه، اللي بغى شي حاجه مرحبا، ضربه فيه 60 درهم. اللي بغى شي حاجه مرحبا. المعلومات 0709 33 26 68 الدار البيضاء 7. مرحبا. السلام عليكم. عندي هاد السبرديله هادي كنت شريتها لبنتي زعما في دخلات المدرسه باش تلبسها. هي كتلبس 38، انا شريتها لها 38. جاتها مزيره، لبستها مره ولكن جاتها مزيره، ولكن راه باقا جديده، راه ماشي انني بعتها من حيت جاتها صغيره، مزيره على سبعانها. هي دايرها مزيانه. عاليه، ها هي راه بقى جديده. شتي طالبه فيها 150 درهم، وراه ماشي ثمنها حيت انا شريتها من موقع التواصل. ها هي 07 09 33 26 68 الدار البيضاء 7. مرحبا. السلام عليكم خواتاتي، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ عندي هذا الكونجيلاتور، ها هو واخا كيبان لكم مقشر، اللي خداتو اما تصاوبوه راه رجع جديد، اما تغلفوا. ها راه كبير وخدام، باغي خدام مزيان. العيب اللي فيه هو انه مقشر، راه باقي مزيان خدام، غادي مزيان. اللي بغاتو تجيو تشوفوا تكون مقتنعه به، يعني اللي بغاتو دوز عليه الصباع اولا تغلف. ها المعلومات هما هادو. العرض ديالو فيه 76 والطول فيه 62. الثمن 800 درهم. هاتف 06 66 43 40 64. السلام عليكم. كي دايره اختي؟ بخير، لاباس عليك؟ كي دايره من الصحه؟ شوفي اختي الزربيه، ميطرونس على 3 ونص، ميطرونس على 3 ونص. ها هي فيها ميطرونس على 3 ونص. الثمن ديالها 650 درهم. 06 26 02 89 94. ها هي كامله، هما الجناب. طازه سيدي عثمان. شكرا اختي، والله يجازيك بخير. انا اختي الله يخليك، بغيت تحط عندك كلمات البيع 5 متر و850. 5 متر و 58. ها هو كبير طويل. ها هو اختي فيه العرض 65. ها هو اختي كنطلب فيه 200 درهم. ها هو اختي اللي بغى يقطعو ويدير منه 3 طلانات ولا 2 اللي يخرج ليه كبار. ها هما اختي. ها هو اختي ديك مبرة محفرة. ها هو مخيط. ها هو فوالا اختي اللي بغاتو 200 درهم. فيه 5 متر و 58. السلام عليكم. هذه ماشينه لافي كاندي بلومبالاج ديالها 9 الكيلوات، سمارت، ما فيها حتى خدشه ما والو. دايره 3300 درهم بلومبالاج ديالها، ما فيها حتى خدشه.
السلام عليكم صاحبة القناة. اختي عندي هاد الريدو، ها هو فيه كري وبحال الدوغي، ها هو بريو. هذا راه ماشي، هذا الوريدات ماشي كري، بحال الدوغي فيه، هو كري. ها هو خسير كبير، فيه جونس في الطول والعرض فيه 3 متر، مكمش بالتكميش ديالو 3 متر. ها هو خسير ما فيه حتى شي عيب. هو قري فيه هادو بحال الدور. ها هو خصي فيه 3 متر والطول 2.5، بالتكميش 3 متر، فيه كتار. الثمن ديالو 3000 ريال. التليفون خصي كازا، اللي بغاتو مرحبا. فيه 3 متر بالتكميش و2.5 في الطول. خا مع الضو كيبانو كري، هما بحال الدوغي هاد الوريدات اللي فيه، الطرز اللي فيه. ما عطيش التصوير، ما عطيش اللون ديالو الحقيقي، هو فيه، هو كري وفيه هاد الوريدات بتوز بحال الدوغي. اللي بغات اختي شي حاجه مرحبا. السلام عليكم، كنشكرك صاحبة القناة، الله يجازيك بخير. اختي عندي الطبله، ها هي ديال العود، ها هي سي ديال العود. ايوا كاين خصها شويه الفيرني، ها ضروري اللي خداتها خصها دير لها شويه الفيرني. ها هي عندها في الطول ديالها متر، وفي العرض 70، وفي العمق 60. وعندها لتحت نفس عندها هنايا تجي التلفازه، تجي الكوزينه، تحط عليها الفران، تحط عليها يعني جميع بزاف د الحوايج تجي ليهم. كنعاود، الطول فيها متر والعرض 70 وفي العمق 60. الثمن ديالها 100 درهم. التليفون هو كازا.